Bonjour mes élèves du 6e année primaire, j'espère que vous allez bien et bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Alors قبل ما نبداو الدرس ديالنا ديال اليوم ان شاء الله بغيت نقول لكم الا كنتو مازال ما اشتركتوش في القناه نزلوا اشتركوا وفعلوا زر الجرس باش هكذا توصلوا بكل فيديو جديد. ايضا بغيت نقول لكم واحد الامر مهم جدا، كنلقى عندي في بعض التعليقات بزاف ديال الناس اللي كيسولوني استاذه سهام انتي فين كاينه، واش كديري دروس الدعم الى اخره، بحال هاد الاسئله كتكرر في التعليقات كنقراها بزاف. الوغ بغيت نجاوبكم على هذا الامر هذا ومرحبا بكم. انا كاينه في مدينه مكناس وبالضبط في حي وجع عروس، يعني وكندير دروس الدعم للتلاميذ ديال المستوى الرابع والمستوى الخامس والمستوى السادس ابتدائي. الا بغيتو شي حاجه اولا شي استفسار دخلوا عندي الفيسبوك ديالي اولا الانستغرام، غادي نخليه لكم ظاهر هنايا على الشاشه، وكذلك غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. الا بغيتو اي استفسار ولا شي حاجه على دروس الدعم اللي كندير انا دخلوا سولوني في الفيسبوك ديالي اولا في الانستغرام ديالي. اذا هذا امر بين قوسين قبل ما ندخلوا للدرس ان شاء الله. دونك اليوم ان شاء الله غادي نكملوا التتمه ديال صفحه 82 اللي كنا شفنا في الفيديو اللي فات. اليوم غادي نديروا صفحه 83 لا ليكتور لا فيزيت دون اكسبوزيسيون. هذه راه غير الكمالانيت ديال الدرس، غير الفيديو باش ما كيجيش طويل درت لكم قسمت لكم على جوج. الوغ بوندون لا ليكتور يعني بعد ما قرينا هذاك التكست هذا ديال ليكسبوزيسيون اللي هو لو رابور اللي رياليزي بار يونس ساره اي افاو، داك لو كونت روندو ديال لا جورني فين مشاو لو موزي تحت شعار بروتيجون نوتر انفيرونمون. دونك غادي نكملوا الاسئله ديالنا اللي طارحين علينا هنايا. Alors, أول سؤال قال لك je lis le premier paragraphe et la référence du texte et je réponds. يعني الفقرة الأولى غادي نقراوها ولا référence du texte اشنو هي la source du texte، يعني داكشي اللي كيكون لتحت في الاخر ديال النص تيكونوا عاطينا منين خداو لينا لو كونط روندو، شكون اللي كتبو، يعني منين خداو لينا هذاك التكست من الكتاب الفلاني صافي. دونك هذاك هي اللي كتسمى لينا لا ريفيرونس او بيان la source du texte. ياك et je réponds واجيب. qui a écrit ce rapport؟ شكون اللي كتب لينا هذا لو رابور؟ الوغ كتبوا لينا ها هو هنايا، هذا هو لا ريفيرونس دو تكست، هو هذا الاخر، هذا السطر الاخر يونس ساره اي افا هما اللي كتبوا لينا هذا لو رابور. الوغ انا كتبت لكم يونس ساره اي افا، ونتمنى انه يكون كيبان لكم هذا الفتخ هذا، لانهم بزاف الناس كيكتبوا لي في التعاليق راه ما تتبان ليناش الكتابه، مع العلم انا تتبان لي زعما راها واضحه وباينه. داكشي علاش ما بقيتش كنبغي نكتب بالستيلو العادي، فخديت هذا الفتخ هذا، نتمنى انهم يكون كيبان لكم دابا الكتابه واضحه اكثر. الوغ قالوا لنا من بعد كون، شنو هي كون؟ هي متى، يعني فوقاش تكتب هذا لو رابور اولا فوقاش كانت هاد لا فيزيت. الوغ لو جودي 13 افريل، ياك راه قالوها لينا هنايا في لو تكست. الوغ يعني نهار الخميس 13 ابريل. اكي لوكازيون، يعني باش بالمناسبه تكتب لينا هاد التكست هذا ولا هاد لو رابور بالمناسبه ديال هذيك العرض اللي تقام اللي كان في لو موزي ديال غابه واللي سميتو بروتيجون نوتر انفيرونمون. الوغ à l'occasion de l'exposition protégeant notre environnement. ياك هذا هو لوكازيون علاش تكتب لينا هاد التكست. نمشيو دابا للسؤال الثاني. جو لي لو تكست بوي جو كوش لا بون كاز، يعني من بعد ما قرينا التكست غادي نديرو علامه على الجواب الصحيح. لو تيب de ce document est un compte rendu, une lettre d'invitation ou une carte postale d'un voyage. بطبيعة الحال c'est un compte rendu وقالوها لنا نيت في التكست. هيا rédiger le compte rendu de cette journée، يعني راه مذكورة لينا فوالا. الوغ نجاوبو على السؤال اللي من موراه. Je mets en ordre les parties de ce compte rendu en les numérotant de 1 à 3. يعني بالنسبه لهاد التكست عطاو لينا بزاف فيه ديال لي بارتي. يعني في الاول هضروا لينا على منال،
ديك ليكوليير لا بتيت ايكوليير اللي المدرسه ديالها خدات لو بري دو لا ميور ايكول ايكولوجيك. دونك هذه هي رقم 1. ثانيا على ما نهضروا لينا على لو ديبا اوتور دو لا بيرسوناليتي اونوري. هنا فين نهضروا لنا على داك المناظره اللي دارها لو ميدسان بيدياتر عبد الرحيم الحروشي. دونك هذه هي رقم 2، هذه راها 2. وفي الاخر هضروا لنا على لو بروجي نور ورزازات، ياك هذوك اللي فيه هذوك لي بانو سولير اللي هضرنا عليه في لا فيديو اللي فات. دونك غادي نرقموهم، نديرو 1 2 هذه 3 4. دابا قال لك j'associe chaque légende à l'image, page 82 qui convient. alors بالنسبه لهاد لي زيماج اللي عندي هنايا في صفحه 82 هنايا غادي عطينا فيهم A B C D. ها هما عطينا فيهم A B C D. وبالنسبه هنايا في التمرين الرابع عطينا واحد 4 ديال الجمل، يعني كل جمله كتخص واحد الصوره. الوغ حنايا غادي نديرو تروفي دو لا ميور ايكول ايكولوجيك، هو هذا اللي كاين في بي. لو تروفي هي هذاك الجائزه صافي. الوغ هذا سي بي صافي. بروجي نور او رزازات هو سي، هو هذا هو البروجي نور او رزازات، هذا هو السي. الوغ لو ميليتون اسوسياتيف عبد الرحيم الحروشي شكون هو؟ هذا هو ا، هذا هو لو بيدياتر داك لو ميدسان اللي سميتو عبد الرحيم الحروشي. دونك هذه كنديرو فيها ا، وخلاص الاخرى غادي ديرو فيها دي. سي لا كومباني دو سونسيبيليزاسيون دي بلاج بروبر، يعني هذيك الحمله التحسيسيه ديال الشواطئ النظيفه. الوغ هذه هي اللي غادي نديرو فيها دي. دونك بي ا سي دي فوالا. الوغ هنايا قال لك جو لي ا اوت فوا، يعني اقرا بصوت مرتفع. ce militant associatif mobilisait les jeunes filles et garçons sur les plages pour les nettoyer bénévolement dans le cadre des campagnes plages propres. donc انا قريتها لكم. من بعد عطاونا اسئله وحدين اخرين، 4 ديال الاسئله ابري لا ليكتور، يعني من بعد القراءه ديال التكست والفهم ديالو وكلشي نجاوبوا على هاد لي كيسيون. جو ريليف دون لو تكست لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف. اشنو هما لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف؟ هما واحد الكلمات اللي تيوصفوا ليا ان نو، يعني كيوصفوا ليا اسم. يعني مثلا فاش كنقول لك لو غارسون اي غران، هذيك غران راها ادجيكتيف كاليفيكاتيف صافي. فاش كنقول لك مثلا سو ستيلو اي بلو، هاد بلو سي ان ادجيكتيف كاليفيكاتيف حيت كتوصف ليا لو ستيلو كيفاش داير، لا كولور ديالو راها زرقاء الى اخره. دونك انا خديت لكم هنايا دي زادجيكتيف كاليفيكاتيف وكتبتهم. الو عندي ميور، يعني هنايا فاش قالوا لنا Manal, une élève de 6e année primaire, a reçu au nom de son école le prix de la meilleure école écologique. l'école وصفوها لينا بأنها meilleure وبأنها écologique صافي، بأنها أحسن مدرسة بيئية. donc meilleure مع écologique راه بجوجهم des adjectifs qualificatifs صافي. alors donc غادي نكتبوا meilleure. ها هي كونتونت كتعني فرحانه، يعني فاش هضروا لينا على منال قالوا لينا على انها فرحانه. دونك كونتونت راها ادجيكتيف كاليفيكاتيف. بوتيت فاش قالوا لنا لا بتيت ايكوليير بورتي اون روب فيرت، دونك بتيت وهذيك فيرت لانهم كيوصفوا ليا لا روب كيفاش دايره هي لا روب خضراء فيرت. موشتي فاش قالوا لنا منقطه، يعني كيوصفوا ليا ان لا شارب الي موشتي دو فير، يعني منقطع بالاخضر. وعندي جون صافي، وعندي سوريون ملي هضروا لينا على لو ميدسان عبد الرحيم الحروشي وقالوا لينا لوم او نو دو بابيون ايتي توجور سوريون، يعني كان دائما مبتسم، يعني كيوصفوا لينا الملامح ديال الوجه ديالو كيفاش كانت. الوغ هو كان دائما مبتسم فوالا. دونك غادي نقولوا سوريون.
ودرت لكم هنايا 3 بوين دو سسبونسيون، يعني يقدروا يكونوا مازالين وحدين اخرين، مي حنا خسارينا هادو، راه مازالين وحدين اخرين. الوغ جو ريليف دون لو تيكست لي فيرب كونجوغي ا لامبارفي. من قبل كنا شفنا لامبارفي صافي، هما اللي عنده لي تيرمينيزون ا اي اس ا اي اس ا اي تي اي او ان اس اي او زد ا اي او ان تي. دونك فاش كنشوف شي فيرب كيتسالى بهاد لي تيرمينيزون تنعرفو نصرف في لامبارفي. الوغ عندنا بورتي وعندي افي، بعدا باش نهضر لكم على هاد بورتي. بورتي جياني هنايا، جاتني في هاد الجمله هادي ديال لا بتيت ايكوليير بورتي اون روب فيرت، ياك لامبارفي بعدا فوقاش كنستعملوه فاش كنكونوا باغيين نديروا لا ديسكريبسيون، يعني كنوصف انا هنايا دابا تنوصف البنيه اشنو هذيك منال اشنو لابسه، دونك ضروري خصني نستعمل لو لامبارفي صافي. داكشي علاش درنا بورتي ما درناش البريزون. الو بورتي عندي افي سي لو فيرب افوار، غايوني مني قالوا لنا سي زيو غايوني دو بونور، يعني عويناتها كانوا كيبريو بالفرحه. aimer a i e n t، mobiliser c'est le verbe mobiliser a i t، été c'est le verbe être صافي. من بعد قالوا لنا جو relève dans le texte les phrases qui expriment la comparaison. شنو هي لا كومباريزون اللي غنشوفوها ان شاء الله في الدرس الجاي في لا غامير؟ هي المقارنه صافي. فاش كنقارن شي حاجه بشي حاجه كنستعمل فيها بلو كو، موان كو، لو بلو، لو موان الى اخره. غادي نشرحها لكم ان شاء الله بالتفصيل الممل في الفيديو الجاي. الو هنايا عندي هاد لا فراز هي اللي فيها لا كومباريزون. Cette ville aux portes du désert bâtissait donc la pluie. Donc la pluie هذه راها expression de la comparaison، يعني عبارة ديال المقارنة. La plus grande centrale solaire du monde. أنا سطرت لكم عليها هنايا، هاد الجملة هي اللي غادي تكتبوها في هاد السؤال الثالث صافي. Alors 4 je dis ce que j'ai apprécié et ce que je n'ai pas apprécié dans ce texte et je dis pourquoi. alors يعني تقول شنو اللي عجبك وشنو اللي ما عجبكش في هذا التكست هذا وعلاش. alors انا درت لكم هذاك الشيء اللي عجبني، حيت اصلا هذا التكست فيه كل شيء زوين، يعني الافكار ديالو كلها ايجابيه. alors غنقولوا ce que j'ai apprécié dans ce texte est la sensibilisation des jeunes à l'importance de la propreté. انا كملت لكم الكماله هنا حيت ما بقايش البلاصه نشرح لكم شنو عنيت بها. يعني انا اللي عجبني في التكست هو هذيك الوعي ديال الشباب باهميه النظافه. يعني الشباب كانوا كينظفوا كينظفوا لي بلاج و دون مانيير غراتويت ولا بينيفولمون، يعني غراتويتمون ما تيتخلصوا ما والو. فوالا هادشي هو هذه فكره من الافكار تقدروا تكتبوها، تقدروا ايضا ديروا فكره وحده اخرى ديال شي حاجه وحده اخرى عجباتكم. فوالا مي شيغ زيليف، نتمنى انكم تكونوا فهمتوني مزيان في الدرس ديال اليوم. نتلاقى بكم ان شاء الله في الفيديوهات الجايه مع صفحات جديده، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم كما تنقول والدعوات ديالكم. ما تنساوش انكم تخليوا واحد لايك الى عجبتكم طريقتي في الشرح، وتشاركوا القناه مع الاصدقاء ديالكم. اذا ما بقى لي الا نقول لكم الى اللقاء. au revoir.